مرحبا، شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونون بخير. أنا أدري إني وعدتكم إني راح أكلمكم عن تجربتي بأمريكا بإدارات الدفاع المدني، لذلك خصصت هذا الفيديو علشان أخبركم قصتي كلها. اللي قاعد يشوفني من أول مرة، فأنا اسمي شاهد محمد، صانعة محتوى توعوي بمجال الإطفاء، وبنفس الوقت أتكلم عن قصص الجرائم الغريبة اللي تصير حول العالم. أما بالنسبة لأصدقائي اللي يتابعوني على منصات التواصل الاجتماعي الأخرى، فراح أقولكم قصتي من البداية، من أول سفرة لي لأمريكا وشو صار معاي بإدارات الدفاع المدني. أنا إنسانة يا جماعة الخير أعشق علوم النار وإطفاء الحرائق، لذلك قبل جائحة كورونا بسنتين تقريبا قررت إني أسس لي فريق تطوعي أدربه وأعلمه عن إطفاء الحرائق علشان يشاركون بالفعاليات والمناسبات. ولما صارت جائحة كورونا كثفنا من هذه التدريبات وصار الفريق يكبر أكثر وأكثر. ولأني أنا أحب أشارك يومياتي وتجاربي على السوشيال ميديا، ما أعرف كيف وصل الموضوع لأمريكا. فبيوم من الأيام وصلني إيميل غريب جدا. لما فتحت الإيميل لقيت إن في واحد يكلمني ورسالته طويلة جدا، ويقول لي إنه هو الضابط الفلاني من الإدارة الفلانية، وإنه سامع عني ويتابعني على السوشيال ميديا وحابب إنه يرسل لي دعوة لحضور مؤتمر عندهم بأمريكا. فبعد ما قريت الإيميل اتوترت شوي، فقمت اتصلت حق حد من أهلنا اللي موجود بأمريكا وطرشت للإيميل وقلت له الله يخليك أكد لي إذا هذه جهة حكومية ولا وهمية. وفعلا الإيميل طلع رسمي وصحيح 100%. لذلك أنا على طول رديت على الإيميل وسألته كم من سؤال، وقلت له كيف أقدم على الفيزا وكيف تبغوني أنا أوصل على أمريكا وأنا ما أعرف أي شيء. فهذا الضابط أرسل لي إيميل وقال لي لا تحاتين، أنت من تروحين على السفارة نحن بنخلص الموضوع. وفعلا يا جماعة الخير وكأن كانت مكتوبة لي. حددت موعد بالسفارة، رحت المقابلة، خذيت الفيزا وقالوا لي إن أمريكا تحتاج أشخاص نفسك. يا جماعة الموضوع كان بالنسبة لي صدمة، لأن أتذكر بهذيك الفترة كثير من الناس كانوا يقدمون على الفيزا الأمريكية وكانوا يروحون المقابلة ويرفضون. كيف مشت معاي ما أعرف. على العموم كان لازم أوصل على أمريكا بعد استلامي للفيزا ب5 أيام فقط. فقمت على السريع جهزت أغراضي كلها وقعدت أنتظر متى موعد الرحلة. وأول ما وصلت على أمريكا دخلت دخول الكرام، ولا حد تكلم معاي لأن أوريدي أنا كنت خاتمة ختم دخول أمريكا من مطار أبو ظبي الدولي. فأول ما وصلت على طول من الطيارة على حزام الشنط خذيت شنطي وطلعت برا، والجو كان بارد، كان وايد حلو. قمت سويت داونلود لأبليكيشن أوبر، طلبت لي أوبر وأنا أوريدي كنت حاجزة فندق أونلاين لما كنت في الإمارات. أول ما وصل لي الأوبر وداني على الفندق. أنا واصلة كنت على أمريكا الساعة 3 الفجر. ما أعرف شو أقولكم يا جماعة، الفندق كان بمنطقة جدا قبيحة، مكان أعتقد من الأماكن اللي فيها جرائم كثيرة، والفندق كان مش 4 ستار نفس ما هو مكتوب بالأبليكيشن، كان أقل من 1 ستار. نفسيتي تعبت، و3 الفجر ورحلة 15 ساعة، كنت وايد تعبانة. دخلت على اللوبي، يا جماعة ردوا لي فلوسي أنا دافعة أونلاين. طيب رجعوا لي فلوسي، بروح بدور فنادق ثانية، ما ترجع الفلوس، أنتي أوريدي دافعة أونلاين. أنا هني تورط ما عرفت شو أسوي. والمشكلة إن الفندق يدخلون فيه ناس آخر الليل ويطلعون سكارى على ناس أشكالهم مجرمين. تخيلوا أنا قاعدة باللوبي جوي إطفائيين. أنا استغربت دفاع المدني شو يسوي بالفندق ودخلوا عادي. فقمت على طول طلعت من اللوبي حق سايق سيارة الإسعاف وسألته، قلت له مرحبا سير، أنا بعد إطفائية جاية من برا علشان حضور مؤتمر تم دعوتي عليه، فشو اللي قاعد يصير هني؟ ليش انتم موجودين؟ الفندق فيه حريق؟ أنا ما أعرف إن إطفاء أمريكا مختلف تماماً عن الدول العربية، لأن إطفاء أمريكا هم مختصين بالإسعاف والإنقاذ والإطفاء كذلك، يعني 3 in 1، نفس القهوة 3 in 1 اللي نشربها. فقال لي الريال لا أبد ما في شيء، اللهم نحن جايين على بلاغ جرعة زايدة.
قلت له جرعة زايدة؟ يحكي شو؟ يقول لي واحد متعاطي وجايين نحن ننعش قلبه. اوه ماي جاد، انا لما خبرني السالفة انا خفت. اوه ماي جاد، انا وين؟ تعرفون انا عايشة باكثر دولة امان بالعالم، وفجأة سافرت على امريكا وشفت هالمصايب كلها وتوني نازلة، انا يعني توني واصلة البلد. صراحة خفت ما تحملت، فظليت قاعدة في اللوبي لين الصبح. تخيلوا، أول ما طلع الصبح دورت لي على أوبر، وسبحانك يا ربي الله سخرني بواحد يعني أنقذ حياتي. قلت له أنا متورطة بالموضوع كذا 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 كذا، وفندق ما عندي. طبعا بعد منازعات ومشاكل وضرابة مع الهوتيل ردوا لي فلوسي، بس خصموا مني ليلة واحدة، الليلة اللي أنا وصلتها. سايق الأوبر وداني على فندق جدا حلو، وايد عجبني، اسمه هيلتون، لا، هوم تو سويت باي هيلتون. كان جدا حلو الفندق ورخيص، وايد استانست عليه. على طول دخلت الغرفة، اتسبحت على السريع، غيرت ملابسي، اتصلت في الأوبر قلت له يلا تعال مر علي وديني المؤتمر، لأن كان عندي أنا اختبار فحص اسطوانات جهاز التنفس اللي نحن الإطفائيين نلبسها. وأول ما وصلت المكان اللي كنت أبى أروح له، يعني عادي، الناس ما كانت مستغربة مني، لأن مثل ما أنتم شايفين شعري اوريدي أشقر، فعبالهم إن أنا أجنبية. بس أنا كنت أتكلم على الواتساب، أطرش فويسات، فكنت أتكلم بالعربي، الناس قامت تطالعني هذه منو. بعدين لما أنا صرت وقلت له للريال اللي كان موجود، قلت له يعني أنا عندي اليوم اختبار فحص جهاز التنفس لأن باكر عندي دورة. فقال لي شو اسمك؟ قلت له اسمي شهد. قال لي اسمك غريب، انت من وين؟ قلت له انا جايه من دوله عربيه. فاستغرب، قال لي واو ويلكم ومرحبا بك ومن هالكلام. فاللي حوالي الاطفائيين اللي كانوا واقفين في الغرفه اللي كانوا يجربون اسطوانات التنفس سمعوا الكلام، فالكل قام يكلمني انت من وين جايه، وواو شيء حلو من هالكلام، ونبغي نتعرف اكثر عن خبراتك في الاطفاء ومن هذه الامور. فحسيت اني انا جدا مرحب فيني وفرحت. يعني المهم جربنا الاسطوانه وخلاص، وخذوا القياسات وخلصنا الموضوع. طلعت برا، اتصلت في الاوبر، والريال اللي كان يسوق الاوبر هو طبعا انا من ركبت الاوبر هذا قلت له انا ابغى انت تكون السايق مالي، انا ما ابغي يعني اطلع كل يوم مع شخص، لان هذه امريكا، الواحد لازم ياخذ الحيطه والحذر، بالذات اني انا بنت وهذه اول سفره لي لامريكا ولحالي. فالريال اسمه كريس. اوكي، انا بقول لكم اسمه لانه راح يتكرر كثير بالمستقبل بهذا الفيديو. فاتصلت على كريس وقلت له انا خلصت تعال مر علي. قال لي وين بتروحين؟ قلت له رجعني الفندق، لان انا ما اعرف شيء وما اعرف الشوارع وما اعرف قوانين البلد وما عندي اي انسان وين اروح. كنت بروح الفندق، انا جايه لان داعيني حق مؤتمر فقط، لا بروح هني ولا بروح هناك، علشان يعني الحذر يقي الضرر. فمر علي ورجعني الفندق. ظليت قاعدة ملانة زهقانة، وين أروح شو أسوي؟ والورطة اللي أنا تورطها أكثر إن شاحن التليفون ما يركب بالكهرباء مالتهم. طيب تعالي دوري على شاحن انترناشنال. لفينا أنا وكريس فوق 100 محل ما لقينا. هذا موضوع تورطت فيه جدا، فاضطريت اني انا اللابتوب اشغله واحط الواير مال الشارج مال التليفون باللابتوب، ولكن المصيبه اللابتوب خلص الشاحن ماله وما عرفت كيف اشحنه، فاضطريت اني اقعد في اللوبي اشحن التليفون واللابتوب كذلك. بعدين ضاق خلقي وجعت، قلت خلني ادور باللوكيشن بالجوجل ماب اذا في اي مطعم قريب مني عشان اروح اتعشى فيه. لقيت مطعم تكساس رود هاوس وقريب جدا 5 دقائق مشي. قمت مشيت وجوهم ما شاء الله جدا رائع. قمت مشيت للمطعم، قعدت فيه، تعشيت وشربت لي عصير ورجعت للفندق، حطيت راسي ونمت. اليوم الثاني قمت من الساعة 4 الفجر، خذيت لي شاور على السريع، لبست ملابسي، جهزت أغراضي، اتصلت في كريس، يلا كريس تعال مر علي وديني المؤتمر. وداني المؤتمر على الساعة تقريبا 5 الفجر. وصلت هناك لأن كان الفندق بعيد عن المؤتمر. فيوم دخلت ناس وعالم وإطفائيين من كل أنحاء أمريكا وشركات وإدارات وضباط
يعني وانا شي بنيه بروحي واطالع يمين يسار ادور بنات نفسي، يعني قليل كانت نسبه البنات قليله جدا. فوايد انذهلت في المنظر، وما حد كلمني وما حد اصلا قرب صوبي. فبعدين انا طرشت ايميل للضابط اللي كان مكلمني من البدايه، اللي هو اللي طرش لي دعوه عشان اجي على هذا المؤتمر. فبعت له ايميل قلت له سير انا موجوده بالمؤتمر، انت وين او كيف شكلك؟ لان انا ما اعرف شو جدولي، او انت قلت لي من اوصل اتواصل معك على الايميل علشان تشوف لي الجدول. ما في 10 دقائق كان يجي هالرجال الكبير الشايب بالعمر ويسلم علي، وبحط لكم الصور، وانا فلان فلان وانا سعيد جدا ان انت استقبلتي دعوتي، ونحن فخورين بوجودك معانا، وراح تعيشين احلى تجربه بحياتك كلها. قلت له اوكي واتس نيكست. قام عرفني على مدير اطفاء المكسيك، وكان معاه واحد مدير اطفاء ما اعرف من اي دوله، وما شاء الله يعني كان شيء فخامة. وتعرفون هذه كانت أول مرة بحياتي أنا أطلع أصلا من الإمارات إني أسافر، وأول تجربة لي. وفجأة رحت وصلت لمكان وتعرفت على كذا دولة بنفس المكان. يعني تخيلوا واحد من المكسيك، واحد من أستراليا، يعني وكل واحد كان يتكلم عن تجاربهم هم بالإطفاء ببلادهم، على أي أنظمة، على أي معايير يمشون عليها. وأنا كنت جدا مذهولة، كنت فرحانة، ويعني كنت طايرة من الفرحة يا جماعة، ما تتخيلون، ما أقدر أوصف لكم الفرحة اللي أنا كنت فيها، لأن فعلا كانت أحلى تجربة صارت بحياتي. بعدين قلت له أوكي، بعد ما تعرفت على هالجماعة ويعني استضافوني، يعني حسسوني إن أنا شيء كبير. بعد هذه كلها قلت له واتس نيكست؟ يعني يقول لي بتروحين بتركبين باص رقم 7. ليش؟ قال لي بتروحين على أول دورة لك، نحن منظمين الجدول هذا أسبوع كامل بتمشين عليه. وجاب لي 2 من الإطفائيين، قال لي فلان وفلان هذول راح يكونون معاك طول فترة الدورات، يعني الأسبوع الكامل، علشان هم عندهم الجدول اللي نحن سويناه حقك، وهذه هدية منا لك أنت، لأن أنت إنسانة يعني احنا تفاجأنا بخبرتك، وتفاجأنا بعزيمتك وبالاشياء اللي انت سويتيها في الدول العربية. وهالشيء يعني عشان شيء نحن دعيناك عنا، لان نحن وايد مستانسين ونبغي نتعرف عليك اكثر. المهم اول دورة لي طلعنا بباصات، رحنا الطريق مدة 2 ساعة، وصلنا لمنطقة بالغابة طبعا، وكان فيها مبنى نصه مهدم نصه محروق، وقالوا لنا راح تتدربون في دورة اسمها الفورسبل انتري كيس تو ذا جوب. فورسبل انتري اللي هو الدخول القهري او الدخول الجبري. كيف لما يكون لا سمح الله في بيت يحترق وفي ناس محشورين داخله والباب مسكر عليهم، كيف ان نحن نقدر نكسر قفل الباب علشان نقدر نقتحم المنزل ونطلع الضحايا اللي موجودين داخل. فهذه كانت أول دورة لي، كانت مدتها 4 ساعات كاملين. فجأة الدنيا مطرت علينا، وتخيلوا أنا لابسة بدلة إطفاء وزنها 20-30 كيلو، أسطوانة تنفس، وفوق هذا مطر وثيابنا تبللت. فتخيلوا الوزن اللي أنا كنت شايلتنا على ظهري، وأول تجربة لي، وما كنت مسوية رياضة قبلها، ولا أني مثلا كان عندي لياقة كفاية. فتخيلوا التعب اللي عانيته لدرجة اني قعدت ابكي. وتخيلوا الارض كلها صارت مد طين، فريولنا تغوص تحت. او ماي جاد، كانت تجربة خرافية. خلصنا الدورة، رجعنا للمؤتمر، انا طبعا جالسة الهث ميتة من التعب. قعدنا ساعة لانش بريك، تغدينا، كان يوني الاطفائيين الثانيين اللي هم كيفن والبرت، قالوا لي يلا تعالي معانا باص رقم 5. وين؟ قالوا في دورة ثانية. قلت توني مخلصة واحدة والله ببرايمر يولي ما تشلني. قالوا لا، مديرنا بابي هالتون قال لازم تمشين على الدورات هذه كلها، لازم تعيشين حياة الإطفاء الأمريكي. قلنا يلا برتاح في الباص. شليت اللانش بوكس مالي، طبعا هم يحطون نوعين من الأكل، يحطوا لكم بوكسات حق الناس اللي هم الفيجيتيريانز اللي يأكلون فقط الخضار والفواكه، يعني اللي يمتنعون عن اللحوم، يحطوا لهم بوكس على صوب،
والناس اللي تاكل لحوم يحطوا لهم بوكس على صوب. فأنا خفت إن البوكس يكون فيه لحم خنزير ولا شيء، فامتنعت، يعني قلت خلاص ما في داعي نسوي بلبلة، امتنع عن اللحم، اخذ البوكس اللي حق الخضار. فعلا كانوا حاطين فيه سلطة وسندويشة جبن وعصير برتقال او تفاح والله ما اتذكر، وحاطين جلو يعني نفس اكل المستشفيات. اخذت هذا البوكس وتغديت في الباص الله يسلمكم، ووصلنا الموقع الثاني. والموقع الثاني كان بعد بالغابة، وهناك كان موجود كونتينرات مسوينها على شكل بيوت. فلما سألت ألبرت قلت له هاي الدورة شو اسمها؟ قال لي هذه اسمها Residential Primary Search، اللي هي البحث في المباني السكنية أو في المناطق السكنية. قلت له سيرش حق شو؟ يعني منو منفتش عن منو؟ قال لي أشخاص. اعتبري إن هذه الكونتينرات كلها تحترق وفي أرواح ناس محشورة بالداخل، لازم تتعلمين كيف تقدرين تقتحمين وتطلعين الضحايا من داخل. قلت أوكي هاي فيها زحف أكثر شيء، عادي مو مشكلة. أي زحف يا جماعة؟ نفس الشيء، الدريس، أسطوانة التنفس، وتلبسون يعني لبسنا العدة كاملة وزنها 30 كيلو. يقول لي وين؟ تعالي وين رايحة؟ قلت لها ما بندخل الحين. يقول لي لا. قمت شليت وياي حبال على ظهري، شليت وياي أهواز، وتخيلوا على الركب ونمشي على ركبنا وبعدين نحبي نفس الطفل. كيف الطفل يحبي؟ نحن ظلينا نحبي. فتحوا الباب، طبعا ضرب علينا فلاش اوفر، نحن منسدحين ليش نحن نحبي؟ علشان الفلاش اوفر يكون من فوقنا. وبعدين دخلنا المكان مظلم، دخان، ما تشوفون شيء. صدقوني يعني أنا بنفس الوقت كنت خايفة ومرعوبة وبنفس الوقت متحمسة ومستمتعة. طبعا ما في بشر حقيقيين، حاطين دمى، ويكون في مدربين وفريق إنقاذ ينقذونا نحن المتدربين إذا صار فينا شيء. أنا تميت يعني متجمدة بمكاني، تعرفون أول تجربة لي، وهالأشياء أنا ما تدربت عليها بالإمارات نهائياً. فكنت متجمدة وقاعدة وخايفة. فبعدين يو الإطفائيين اللي كانوا معاي بالفريق إنه تعالي نحن معاك والحقي الهوز مال ماي، وظليت ألحقهم وأمشي معاهم. حصلنا أول دمية طلعناها برا، حصلنا ثاني دمية طلعناها برا. طلعنا فسخنا اسطوانات التنفس، نبغي بس نتنفس يعني وحر يعني تعرفون الحريق درجة حرارته عالية جدا. واللي يقهر أكثر إن البدلة يعني بتحبس سوائل الجسم وتخلي الإنسان يعرق أكثر. جدا جدا كان الموضوع متعب. على العموم ما طول عليكم، خلصنا الدورة هذه، ركبنا الباص، رجعنا للمؤتمر. قلت لهم للشباب كيفن وألبرت بليز خلاص أنا انتحرت خلاص ما أقدر. قالوا مو مشكلة اليوم نحن خلصنا، توكلي على المكان اللي انتي عايشة فيه وباكر ان شاء الله تعالي الساعة 5. قلت لهم ان شاء الله. اتصلت منو؟ في كريس اللي هو الأوبر، قلت له يلا تعال مر علي رجعني الفندق. تحممت ولا شعوريا نمت على الفراش، وكانت الساعة كم؟ 6:30. الين ثاني يوم انا نايمة، يعني انا اتذكر حتى شنطي ما فتحتها. المهم قمت ثاني يوم الفجر نفس الشيء، نزلت تحت في اللوبي تريقت. وتعرفون لأن عندهم البيكن يكون أكثر شيء لحم خنزير فبتضحكون علي. أنا ريوقي كان عبارة عن مافن وكب كيك وحليب، لأن يعني أحاول إني قدر المستطاع أستبعد من الأجبان ومن من اللحوم ومن هاي الأشياء، لأن خوفا من إنها تكون فيها مشتقات لحم الخنزير. ركبنا الأوبر، وصلنا للمؤتمر هذا ثاني يوم. أشوف قالوا لي اركبي الباص، فوصلنا منطقة قريبة جدا من المكان اللي نحن فيه. كان عبارة عن كلاس روم، يعني كلاسات بس برا، يعني مش إنه مبنى وشي، يعني كلاسات كشكات على قولتهم. والكلاس اللي أنا بدخله كان اسمه كلاس فلاش أوفر and modern fire behavior. الفلاش أوفر هذا موضوع قلت لكم إن شاء الله بالمستقبل بتكلم عنه بفيديو كبير، بيكون إن شاء الله بالموسم الثاني من نظريات الإطفاء. الكلاس كان جدا ممل، أتذكر حتى أني أنا رقدت بنص المحاضرة لأن يعني المعلومات اللي كانوا يتكلمون عليها أنا كلها أعرفها،
وهي مجرد إعادة أو تذكير للأشياء اللي عندي. وكنت تعبانة، وتعرفون جاية من سفر وطيارة وتغيير التايمينج يعني لأن الدول العربية متقدمة أمريكا ب8-9 ساعات، فصار عندي لخبطة في الساعة البيولوجية بالجسم، فكنت جدا جدا مرهقة. المهم حطيت راسي ونمت في الكلاس روم في القاعة. بعدين بعد ما خلصنا المحاضرة قعدوني شباب من النوم قالوا لي قومي الحين الميداني. قلت بعد اليوم ميداني؟ والله ارحموا الإنسان. تخيلوا ورا بعض تمارينهم ما يرحمون حد. تمرين كان كالآتي: يحطونا بكونتينر درجة حرارته 3000 سلسيوس يمكن، ونقعد فيه، بس نقعد فيه لمدة 45 دقيقة عشان يشوفون إذا نحن أجسامنا تتحمل الحرارة الشديدة ولا لا. أبوي أنا كملت يمكن 20 دقيقة وما قدرت أتحمل، طلعت أسحب برا وفصخت وقعدت أبكي وقلت لهم خلاص توبة، أنا ما أبغي أكون إطفائية، خلاص توبة. تخيلوا كانت يعني حسيت إن جسمي قاعد يحترق من الداخل. كانت مغامرة جدا رائعة، بس بنفس الوقت تعبت جدا جدا تعبت. المهم رجعنا للمؤتمر، قالوا لي في بعد دورة اليوم بتاخذينها من الساعة 1 إلى الساعة 5. ألا شو كان اسمها؟ كان اسمها Vent Enter Isolate and Search، اللي هي اقتحم، ادخل، اعزل، ابحث. وهذا التكتيك يستخدمونه حق عمليات الإنقاذ، بتكلم عنها إن شاء الله بوحدة من الفيديوهات القادمة. هذه أكثر دورة أنا استمتعت فيها لأن عندي خبرة فيها ووايد أحبها، وكنت أوريدي قبل ما أني أروح على أمريكا هذه الدورة بالذات أنا مسوية عنها ريسيرش وقريت عنها كثير ودربت عليها. استانسنا نفس الشيء، ودونا على الغابة وهناك في كونتينرات على شكل بيوت أو مباني، ولبسنا كامل واسطوانات التنفس ودخلنا وسوينا كل الإجراءات. هذه الدورة أنا استمتعت فيها، الله حقه ما تعبت. وبعدين رجعونا على المؤتمر. أول ما رجعنا على المؤتمر كان القائد بوبي هالتون موجود هناك، فقعد معاي قال لي شو رأيك؟ قلت له صراحة سير أنا ما كنت أدري إن أنت رح تحطني في هالأمور، يعني أنا جايتنكم مش مجهزة نفسي ولا متدربة، وانت على طول حطيتني معاهم، يعني هلكت تعبت. كان يقول لي نحن بهذا الشكل نكافح الحرائق في أمريكا. قلت له واو شيء خرافي. قال لي نحن باليوم الواحد نطلع بلاغات كثيرة، لذلك نحن دائما عندنا التدريبات أول بأول، ما في يوم بريك عندنا. شفت المعاناة اللي انت عانيتيها؟ هذه المعاناة يعانونها الإطفائيين بأمريكا بشكل يومي، انت عانيتيها يومين هم يعانونها بشكل يومي. فصراحة أنا كنت جدا منبهرة من الموقف، وبنفس الوقت كنت فرحانة. المهم خلصنا اليوم الثاني، رجعت الفندق، ما طلعت مكان، حطيت راسي ونمت. أصلا هيك الفترة نسيت الأكل يا جماعة أنا رجعت الإمارات نازلة 30 كيلو لأن هيك الفترة نسيت الأكل. اليوم الثالث كانوا مسجليني بكلاس روم سيشنز، يعني كلاسات بالمؤتمر نفسه، مش إننا نطلع ميداني، تكون دورات تدريبية ولكن بالكلاس روم. فتقريبا سجلوني فترة ال5 أيام اللي بعدها ب18 دورة كلها كلاس رومز. والحلو بالموضوع إنه يوم كنت مثلا لما المدرب يسأل سؤال عن موضوع ان الاطفائيين يعني يجاوبون، يعني يعطيهم مجال انه يجاوبون يشوف خبراتهم. فانا كنت اول فتره استحي، بعدين قلت ليش ما انا بعد اجاوب، لان الانسان لما المدرس يساله سؤال وهو يجاوبه يحفظ المعلومه اسرع. ففعلا فانا يوم كنت اشارك يعني في الكلاس كانوا الناس يقولوا لي انت من وين وانتوا على اي نظام ماشيين وهذا، حسيت إنه ما في عنصرية، وكانوا متقبليني وكانوا أصلاً مفتخرين إن أنا جيت وهذا، بالعكس يعني رحبوا فيني وما كان في انتقادات، ما كان يعني كل الأفكار اللي كانت براسي وأنا بالطيارة جاية على أمريكا خايفة من العنصرية، خايفة من إنهم ما يحبون المسلمين، كانت كلها خطأ. كانوا ناس جداً ودودين جداً حبوبين، very friendly، استمتعت معاهم أسبوع كامل، يعني كان أحلى أسبوع بحياتي كلها فعلا.
على العموم خلصت أسبوع كامل من المؤتمر، وعلى أساس أن طيارتي بترجع للإمارات باليوم الثاني، لكن فجأة وصلني إيميل من المطار يقول أن الطيارة تم تأجيلها لبعد يومين. طيب يعني عندي 3 أيام. أنا خلصت فلوسي لأن أنا ماخذة فلوس معاي على قد المدة اللي أنا بقعد فيها. الفندق فجأة ارتفع سعره، فتوهقت ما عرفت شو أسوي، فخفت من الموضوع. كلمت أهلي، بعدين أنا فكرت يعني أحجز فندق الليلة اللي أنا كنت أنام في الفندق نفسه اللي أنا كنت قاعدة فيه. إن أنا كنت أنام الليلة كانوا ياخذون مني $100، الحين الفندق صارت الليلة ب$400. بعد حرام الواحد يدفع هالمبالغ الكبيرة، وحتى لو عندي يعني حرام إن الواحد يبذر الفلوس. فقعدت أفكر شو أسوي، يا رب ساعدني يا رب ساعدني. اتذكرت كريس اللي هو سايق الأوبر، اتصلت عليه قلت له أنا المفروض طيارتي بكرة، لكن الموقف اللي صار إن المطار طرشوا لي إيميل قالوا إن الطيارة تم تأجيلها لبعد يومين، لأن أنا المفروض أطلع من إنديانا، أطلع على ولاية نيويورك على مطار JFK، من هناك أرجع على الإمارات. فقلت له، قال لي what do you need، شو اللي تحتاجينه؟ قلت له ما عندي مكان أقعد فيه هالكم من يوم. فقال لي أوكي شوية وبتصل عليك. واتصل علي بعد شوي وقال لي أنا كلمت زوجتي وهي ترحب فيك عندنا في البيت. شوفوا يا جماعة، أنا إنسانة جدا جريئة وما أخاف، فأنا قلت أوكي بروح بقعد عندهم بالبيت. وأنا قاعدة أنتظره كلمت أمي قلت لها كريس قال لي كذا كذا وبروح بقعد مع عائلته. لا يا مجنونة، أنت ما تعرفينهم، ناس غريبين ما تعرفين هذول شو قصة. دائما قلب الأم يعني يحس وتخاف. يعني أمي ما شاء الله كانت فرحانة أني سافرت وأعيش تجربة مع نفسي، بنفس الوقت كانت جدا خايفة علي. لأن يا جماعة أنتم تشوفون إحنا يوم نتابع الأفلام الأجنبية إحنا نعرف أن أمريكا فيها نسبة الجرائم عالية جدا. فأنا ما أعرف شو اللي خلاني أثق فيه، وإجا مر علي أخذني أنا وشنطي. منظرنا كان يضحك، أنا وشنطي بالشارع، والله المنظر كان جدا يضحك. أخذني ورحنا على بيتهم بسيط وحلو ومرتب، وكان عندهم بنت وولد مراهقين صغار. والله استقبلوني ورحبوا فيني، وعندهم إكرام الضيف شيء مو طبيعي. طلعوا بنتهم طلعوها من غرفتها عشان أنا أخذ غرفتها أقعد فيها. تخيلوا يا جماعة، صار الليل قالوا قوموا نطلع نتعشى سوا. صرنا تعشيت وايد، استمتعت معاهم، ناس جدا عفويين وطيبين، وهم مسيح لكن ملتزمين، فناس نضاف حبيتهم كثير. وطبعا مرضت أنا في الليل، تغيير الجو وجسمي سوى بريك داون، لأن أنا قلت لكم من وصلت على إنديانا لين هذاك اليوم وأنا كل يوم دورة وكل يوم أركب وحر وبرد، وتعرفون تدخلون كونتينر حار وتطلعون درجة الحرارة تحت الصفر برا. فصار عندي مشكلة بعظامي، صار عندي هبوط بالضغط، يعني تعبت جدا تعب. فمرضت. الأم سهرت علي طول الليل تخفف من حرارتي وتعطيني أدوية. يعني حسيت نفسي أني أنا بين عائلتي، بين أهلي اللي هم من لحمي ودمي. يا الله، والله أيام يعني الواحد لما يتذكرها أيام حلوة فعلا، الذكريات شيء جميل. على العموم ظليت معاهم 3 أيام، وصلوني المطار ورجعت للإمارات. شاركت خبرتي مع متطوعيني، وعلى شهر 12 2022 وصلنا خبر وفاة القائد بوبي هالتون، اللي هو بالأساس اللي فرش لي أول إيميل ودعاني على المؤتمر. حزنت حزن شديد، لأن هذا الإنسان فتح عيوني علشان أطور من علمي ومن مهاراتي ومن خبراتي. ويعني ما كان عندي وقت كفاية إني أتعرف عليه أكثر. جدا حزنت. هذه هي سنة الحياة، وأنا قلت لكم من بداية الفيديو أن الريال كان جدا كبير بالعمر، فهذه كانت سنة الحياة. على العموم المرة الثانية لما سافرت أمريكا صارت معاي مواقف ما تنوصف يا جماعة، وهذه النصيحة مني لكم بالذات البنات. إذا بتروحون أمريكا
لا تتمشون بعد غروب الشمس لحالكم بالشوارع، ما في أمان ترى. أي واحد يسوق سيارة عادي يمر يحطكم بالسيارة ويهرب. يعني الواحد لازم ياخذ الحيطة والحذر بأمريكا. ما راح أطول عليكم كثير بهذا الفيديو، أنا حبيت أشارككم تجربتي الأولى. تجربتي الثانية، إدارة الإطفاء اللي موجودة بإنديانا أعطوني تصريح إني أطلع أشتغل معهم بإداراتهم. فأنا قلت لهم أوكي واي نوت، منها أكسب خبرة ومنها أطلع لي مبلغ بسيط. وهذا اللي صار. كل أسبوع كانوا يحطوني بمركز مختلف عن الثاني علشان موضوع الدايفرسيتي، التنويع، علشان أتعرف على الجنسيات المختلفة اللي موجودة بإدارات الإطفاء. طبعا ما عندهم عرب، ما أعتقد العرب اللي بأمريكا يحبون أنهم يدخلون مجال الإطفاء، ولكن عندهم الأفارقة اللي هم الأفريكان أمريكان، وعندهم المكسيكيين، عندهم لاتينيين، عندهم صينيين، عندهم فلبينيين، بس هم أوريدي أمريكان، يعني من أهل أمريكا. فالتنويع كان حلو، عندهم جنسيات مختلفة تشتغل بمكان واحد، كل واحد عنده الثقافة مالته اللي تخصه ويشاركها مع زملائه بالعمل. وهذا الشيء أنا جدا عجبني، وكنت أتمنى أن هالشيء يكون موجود بكل دول العالم، اللي هو موضوع التنوع، الدايفرسيتي، لأن يخلي الإنسان منفتح ذهنيا وفاهم الدنيا أكثر. نظام الشفتات عندهم بأمريكا جدا حلو. أصلا الواحد لما ينزل أوف يزعل، يبغى يتم مداوم. هم يداومون يوم كامل اللي هي 24 ساعة متواصلة، وينزلون يومين. بهذا اليوم هم مثلا، أنا أعطيكم نبذة عن الموضوع. مثلا بالمركز، مركز رقم 5 مثلا، في 13 إطفائي موجود. أوكي، هم مش بس فقط إطفائيين، النفس ما قلت لكم، اعتبروهم نفس كيس القهوة اللي نحن نشربها 3 in 1. هو إطفائي مسعف ومنقذ. طبعا الإطفائي نفسه يكون سايق سيارة الإسعاف، يعني هم ما عندهم شيء اسمه سايق بروحه، هو السايق، هو الإطفائي، هو مسعف، هو منقذ، هو كل شيء بتاع كله. فمثلا اليوم شهد بتطبخ، أنا اليوم الطبخ علي. فلما يكون في بلاغ من الساعة 11 الصبح أو 12 الظهر إلين الساعة 5، إذا صار في بلاغات دق الجرس، أنا ما أطلع على الحادث، أصدقائي اللي معاي هم اللي يطلعون للحادث. ليش؟ لأن الطبخ اليوم علي. فهمتوا علي؟ أنا متى أطلع على الحوادث؟ بعد ما أخلص طبخ، بعد ما نتعشى، أو بعد ما أخلص. اليوم الثاني مثلا كيفن عليه الطبخ، كيفن كذلك من الساعة 12 لل5 العصر ما يطلع من المركز. لما يدق الجرس نحن كلنا نطلع إلا هو. فهمتوا علي؟ عشان هو يجهز الوليمة. الساعة 6 بالضبط تكون وجبة العشاء. الغداء يكون عندهم الساعة 12، الريوق عندهم الساعة 7 أو 6 الصبح، والعشاء يكون الساعة 6 المغرب. وأنا ياما طبخت، كنت أطبخ لهم أكلات عربية، وكانوا وايد يحبون الأكلات العربية، كانوا يعني يستطعمون لذة البهارات اللي نحن نستخدمها. فشفتوا كيف أنا الحين شاركتهم طبخات عربية، صار في تنوع، صار في دايفرسيتي، لأنهم علموني على طبخاتهم الأجنبية، أنا علمتهم على طبخاتنا العربية، صار في اندماج. فهمتوا علي؟ طلعنا حوادث كثيرة. الحلو بإطفاء أمريكا أن عندهم سلامة الإطفائي قبل كل شيء. قبل ما يقيم الموقع، قبل كل شيء لازم تكون سلامته هو أهم من أي شيء ثاني. يعني مشددين بموضوع السلامة الشخصية، مشددين بموضوع أسطوانات التنفس، يعني ما يسمحوا لنا نفسخ جهاز التنفس إلا بعد ما نكون على مسافة بعيدة من موقع الحادث، لأن تعرفون الأبخرة السامة ولا الكربون دايوكسيد إذا نحن استنشقناه باكر بالمستقبل يسبب لا سمح الله سرطان الرئة أو مشاكل بجهاز التنفس أو بالرئتين. فعندهم الحماية الشخصية جدا مهمة. نظامهم جدا رائع. أنا عارف إن في كثار ناس ما راح يسمعون هالمقطع اللي أنا بتكلم عنه غير الإطفائيين،
لأن المقطع ما يهم ناس كثيرة، ولكن أنا حبيت إني أشاركه. يتعاملون كأسرة، كعائلة واحدة، الكل يوقف مع الثاني. إذا واحد منهم غلط ما حد يروح يشتكي عليه، بالعكس مسؤول الوردية أو مسؤول المركز وأصدقائه يتصرفون يحلون المشكلة ويقولون لا تغلط يعني مرة ثانية، ما يوجهونها للإدارة العليا، لأن الإدارة العليا على طول تفنش. الحلو فيهم أن ما يغدرون ببعض، وتلاقونهم بالحوادث أنه هو مستعد يضحي بحياته علشان ينقذك. هذا الشيء جدا رائع. تعلمت أنا كثير أمور بعد ما عاشرتهم، بعد ما عشت معاهم فترة طويلة وداومت معاهم. تعلمت أشياء جدا حلوة، تعلمت الصبر، تعلمت طولة البال، تعلمت أني أنا ما أتكلم عن خويي، تعلمت أني أنا ما أصير أشتكي، مع أن نحن نعرف أن الفتنة أشد من القتل، ولكن مع الأسف بهذا الزمن الناس كثير تتكلم عن الناس، والناس كثير تروح تتبلى على ناس وتشتكي على ناس. هناك ما كان عندهم هاي الأمور نهائيا. تعلمت أني أتحمل وأصمد، وتعلمت أن الدلع ما منه فايدة. تعلمت أشياء كثيرة كثيرة كثيرة. صدقوني يا جماعة، الإطفاء بأمريكا علمني أشياء أنا ما كنت أعرفها، ولا كنت أفكر أن بالمستقبل راح أعرفها، لكن أنا تعلمت دروس وعبر وأشياء كثيرة من عندهم، غيرتني وغيرت شخصيتي 190 درجة. أما بالنسبة للعائلة اللي هي عائلة كريس والأم كيمبرلي، ما أنسى وقفتهم معاي. تخيلوا كل سنة أسافر ما يسمحوا لي أنزل فندق، إجباري أعيش عندهم في البيت. يعتبروني واحدة من عائلتهم، وهذا الشيء نادر نادر جدا. أن الإنسان يسافر لدولة غريبة أهل البلد يحتضنونه كأنه فرد من أسرتهم. هذا الشيء صعب أنه يصير، أصلا العرب مستحيل يسوونه، ولا حتى الأجانب يعني بشكل عام. ولكن الشعب الأمريكي صح إحنا نعرف أن في منهم ناس سيئين جدا، لكن في منهم ناس طيبين وحبوبين، ويعني صدقوني يا جماعة إنهم ناس عسل، ورب الكعبة إنهم عسل. الواحد لما يعاشرهم، شوف سبحان الله، الإنسان لما يعاشر أي إنسان بعدين يعرف معدنه. فدائما يقولكم لا تصدقون كلام الناس ولا تنغرون بالمظاهر، الأشياء الداخلية هي الأهم. وأهم شيء أنا تعلمته إن الإنسان المثابر والمجتهد ترى تعبه كله ما يضيع على الفاضي. شوفوا أنا تعبت إدارة الفريق التطوعي وفي التدريبات واجتهدت من كل قلبي. أمريكا سمعت عني ودعتني لمؤتمر ولا دورة، وفوق هذا كله وعدوني بوظيفة وبمرتب. أنا بعدني ما كنت مستعدة أني أظل، لأن تعرفون أنا أسرتي موجودة هني والفراق صعب بالذات الغربة. لذلك أنا اضطريت أني أرجع. ما قدرت صراحة، أمي فديتها الله يحفظها، ما أقدر على فراقها، لا هي ولا عيال أختي فديتهم ولا أختي. صعب علي إن يبعدنا بعد عقلي ما تأقلم إني خلاص إني أسافر وأستقر هناك. عرضوا علي أشياء كثيرة، فإن شاء الله بإذن الله تعالى. بس الفكرة اللي أنا بوصلها للجميع اللي تابعني، إن الإنسان المجتهد واللي يتعب على نفسه ترى يقدر يوصل أعلى المناصب بدون واسطة، بدون حد يساعده، بدون أي شيء. أنت بنفسك تقدر توصل للهدف. وعلى فكرة ترى صارت معاي مواقف كثيرة لا تعد ولا تحصى، منها الأشياء الزينة ومنها كانت مواقف جدا سيئة. ولكن أنا بعد أبغى أشارككم بموضوع مهم، وهذه نصيحة يعني للي يسمعني. مع أني كنت في أمريكا صحيح، لكن أنا ما تركت صلاتي، وابتعدت عن الحرام، وابتعدت عن شرب الخمر، وابتعدت عن كل الأشياء اللي الله منعنا منها، والتزمت بالصلاة بوقتها، والتزمت بلبسي وباحتشامي،
وهذا الشيء اللي ساعدني أكثر. شوفوا سبحان الله، الإنسان لما يلتزم ويمشي على الصراط المستقيم وما يسوي الأشياء اللي تغضب رب العالمين، الله يسخر له ناس ويسخر له أشياء كثيرة تنقذه. أنا كنت أسوق، أنا يوم أجرت سيارة سبحان الله مرة واحدة نزلت المطرة، ومطرهم مو طبيعي، مطرهم يعني ما تقدر تشوف شيء قدامك، لكن الله حماني من حوادث السيارات. لما قلت لكم عن موضوعي مال المطعم، لما كنت راجعة أول يوم راجعة من المطعم للفندق، لما السيارة هذيك اللي مسكرين الليتات كانوا يلحقوني، كانوا عادي يذبحوني ولا يخطفوني، الله سخر لي واحد يمشي معاي لباب الفندق. في أشياء تسوونها لربكم، ربكم يعني بالمقابل يحميكم ينقذكم منها. عرفتوا علي؟ يكفي موضوع الطيارة إنها ما طاحت علينا، يعني ياما نسمع نحن عن حوادث طيارات. فدائما الإنسان اللي يلتزم بدينه وما تغره شهوات الشيطان، يعني شوفوا أنا بدولة أجنبية، أمريكا فيها كل شيء، وما عندي لا رقيب ولا حسيب إنه يقدر يشوفني أو باكر يعاتبني إذا أنا سويت الغلط، لكن الله يشوفني. فتخيلوا التزامي هذا كيف الله سخر لي ناس كثيرة في حياتي. تعرفت على ضباط كثار، تخيلوا أني أنا تعرفت على مدير مركز إطفاء في ولاية نيويورك اسمه كارلوس، وتعرفت على أنجلو صديقي إطفائي من نيويورك، وتعرفت على واحدة ضابط اسمها تريسي، تداوم في الإدارة نفسها، في الإدارة مالتهم، تريسي لويس. وتعرفت على خليلة هذه طلعت ماسكة منظمة النساء في الإطفاء بأمريكا، وضموني معاهم بالمنظمة. نحن نساعد النساء أنهم يدخلون هذا المجال ونحفزهم على موضوع الإطفاء. تعرفت على كثير من الأفراد، ومن يعني حتى المسعفين يعني جدا طيبين وحبوبين، يعني ما أدري يا جماعة شو أقول لكم. الناس اللي أنا عرفتها بحياتي طول عمري ما كانوا نفس الناس اللي أنا عرفتهم بأمريكا. أفكارهم، خططهم، بعدين هذيلا يشتغلون بقلب ضمير من عمرهم 16 سنة، وهو يطلع يشتغل ويكد ويشتغلون وظيفتين وثلاث. أما بالنسبة لشرطة أمريكا، اللي ضحك في الموضوع أن الإطفائي والشرطي مش أصدقاء نهائياً. دائماً تلاقون موقع الحادث لما يكون في شيء يحترق، يعني مثلاً منزل أو محل أو سيارة أو whatsoever أو بالمول حتى، تلاقون دائماً الإطفائي والشرطي يتذابحون مع بعض. ليش؟ لأن الشرطي ما يفهم بأمور الإطفاء، والإطفائي دائماً يشوف الشرطي واقف بطريقة. فهمتوا علي؟ فدائما نحن على قولتهم ريا وسكينة أو توم وجيري، دائما مشاكل من بينهم. بس بنفس الوقت الشرطة متفهمين. دائما إذا الإنسان كان ماشي بالطريق الصح بأمريكا ما حد راح يوقف بطريقة. الحلو بعد اللي أنا شفته بأمريكا إنه وأنت تمشي بالشوارع أو تدخل محطة بترول أو محل أو أي مكان، يسلمون عليك، يصبحون عليك good morning, good afternoon, good evening, hello, how are you doing, وش أخبارك وشو صحتك. يعني كانوا يعرفونك من سنين. عرفت كيف؟ وانت بعد لما تمشي حتى لما تمر من جنب الناس لازم تسلم عليهم. هم عندهم هالشيء جدا حلو، الابتسامة، دائما تلاقيهم مبتسمين بشوشين. هالاشياء نحن نفتقرها بالدول العربية الله حق يعني مع الأسف يعني. فهالاشياء أعطتني طاقة إيجابية أكثر. والأحلى من هذا كله إن الإطفائيين بأمريكا عندهم خصومات بكل مكان، وخصومات كبيرة جدا. مش بس خصومات، الشعب يعشقهم يحبهم. أنا أسير، أنا شهد، أروح أي مكان بأمريكا أقول لهم I'm a firefighter، يا الله كيف يستانسون. Thank you for your service. دائما هاي الكلمة على لسانهم، شكرا لخدمتك. دائما الجندي اللي حارب في الجيش الأمريكي علشان يحرر أمريكا to free the country، هذا على طول يقولوا له thank you for your service. والإطفائي فقط، الشرطي ما يقولوا له thank you، مستحيل، ولا الطبيب ولا أي حد. بس الإطفائي
والجندي. اروح مثلا الكوفي، اطلب كوفي، اقولها عندك خصم اطفائي؟ تقول لي انت اطفائيه؟ اقول لها يس، تقول لي ثانك يو فور يور سيرفيس، تعطيني كوفي بخصم جدا كبير. فالحلو ان الاطفائيين عندهم خصومات، عندهم احترام، الشعب يحبهم جدا، ودائما يخلصون معاملاتهم بالدوائر الحكوميه اسرع من اي شخص اخر. طبعا صار عندي اصدقاء كثير امريكان، ناس عفويين، ينحطون على الجرح يبرأ بسرعه تصادقونهم. عندي صديقتي هولي فديتها الله يحفظها. انزين، عندي صديقي اللي هو الوايد كلوس معاي اللي هو جوشوا، وطبعا كارلوس اللي قلت لكم عنه تعرفت عليه قبل 4 سنوات. وعندي وايد أصدقاء، وكيمبرلي طبعا اللي أنا عايشة معاها. أصدقائي أنا جدا أحبهم، أنا 24 ساعة تواصل معاهم، ولو تشوفونهم كيف يستقبلوني أول ما أوصل المطار، يستقبلوني بالورد وبالصريخ وبالفرحة، لأن أنا أشوفهم مرة واحدة بالسنة وبس. وهذه كانت تجربتي بأمريكا ومع الدفاع المدني الأمريكي. الحلو بالفكرة أنهم سمحوا لي أعيش معاهم وأدخل معاهم مغامراتهم، تجاربهم، وأشتغل معاهم وأكرف معاهم. ما كانوا يقولون أنا ضيفة عادي، لا خلوها اتيكيت، لا كانوا يكرفوني أكثر عنهم بعد لأني ضيفة. تعلمت أشياء كثيرة، بحيث لما رجعت الإمارات علمت فيها متطوعيني. أصلا نمط حياتي تغير، قمت أنام الساعة 8-9 بالليل، قمت أتعشى من بدري، أقوم الفجر. حياتي تغيرت، نسيت ما قمت أسهر. الحياة هناك لما رجعت هني يعني كثير في أشياء بحياتي تغيرت. يعني حتى موضوع طفايات الحريق، تصدقون أن أنا كنت دائما ألخبط طفايات الحريق إلين ما يعني شرحوا لي إياها بشكل مبسط أكثر بأمريكا. قمت أنا أبحث عنها وأسوي عنها ريسيرش، وتعلمتها وحفظتها عدل، وقمت شاركتها مع الكل. الحين أنا صار عندي خبرة 100% بطفايات الحريق. تخيلوا اللي أنا صار لي 13 سنة ما أعرف أميز من بينهم من كثر ما أنا كنت متخربطة. ففي كان كثير أمور إيجابية لسفرتي، وأنا جدا حبيت البلد. وبس يا جماعة، وهذه كانت تجربتي بأمريكا وبأطفاء أمريكا. إذا حابين تسمعون قصص ثانية صارت معاي بأمريكا، اكتبوا لي بالتعليقات أو راسلوني على منصات التواصل الاجتماعي الخاصة فيني اللي موجودة بصندوق الوصف. وشكرا لكم على المتابعة، وأشوفكم إن شاء الله بفيديو جديد. مع السلامة.